رمضان ما بكل طعم طبروا علينا، رمضان ما بكل طعم طبروا علينا، والعيد من هسه نقله لا تجينا، والعيد من هسه نقله لا تجينا.